سلام حبيباتي ومرحبا بكم في قناتكم وصفات اقتصادية مع أم سيلين. أول حاجة نصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم ارحم أمي وارحم جميع موتى المسلمين. صحة فطوركم وتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام. لعشاق المملحات هذه الوصفة لكم، جيتكم بمملحة رمضانية اقتصادية بامتياز، راح تنسيك في كامل المملحات، خفة وبنة، سهلة وسريعة، توجد ليه راح تكون على شكل محاجب بلا عجين وبلا دلك، والخفة تكون مخدومين بالعجينة وتوجد في رمشة. قبل ما نبداو الوصفة ما تنساوش تحلوا الاعجاب اذا عجبكم الفيديو اكيد، واللي يشوف القناة اول مرة نقول مرحبا بك في القناة. بلا ما نطول عليكم نروحوا مباشرة الوصفة. سمحوا لي اليوم طولت. Bon البنات، هنا كيما شفتوني واش درت البصل، درت الزيت، درت معاه فلفل الكحل، راس الحانوت والملح، قليته مليح حتى تقلالي، وزدت معاه حبه تاع طوماطيش مرابيه مع مغرفه صغيرة تاع طماطم مصبره، وخليته حتى طابلي وطفيته بجيه. وهنا البنات كما شفتوني جبت كمية تاع ديول، كما شفتوني البنات درت fromage râpé، ومن بعد زدت الحشو ولا la farce تاعي ولا شكشوكه، شكلته على شكل مربع كما شفتوا، زدت عليه fromage râpé من الفوق، وشكلت المحاجب تاعي عادي كما شكلوا البريك. البنات انا علاه درت fromage râpé من التحت وزدته من الفوق، هكا نضمنوا الديول تاعنا ما يتشمخولناش من شكشوكه ولا من la farce تاعنا. راح توفر عندك فرماج تقدري ديري شكشوكه عادي، برك لازم تكون ناشفة، ما يكونش فيها الماء، ما يكونش فيها هذوك السوائل. هذا مكان. وهنا البنات كما شفتوني كملت التشكيل تاع المحاجب تاعي بنفس الطريقة حتى كملت كامل الكمية. صدقوني البنات الذوق تاعها ولا غير تقولوا عليه محاجب مخدومين بالعجينه، الذوق تاعهم ما نحكي لكمش. كما على بالنا الديول يجوا خفاف، الورقة تاع ديول تجي رقيقه وتجي خفيفة، صدقوني جاو بزاف بزاف بنان. صراحة déjà في الدار ولا غير نخلعو حسبوهم خدمتهم بالعجينه. وهنا البنات كما شفتوني بديت نطيب في المحاجب تاوعي، طيبتهم في مقلة على نار متوسطه، دهنت المقله تاعي بمارغرين ولا بالزبده، وبديت نقلب في المحاجب تاعي حتى طابولي. هذا مكان. برك البنات نمد لكم واحد النصيحة على السريع، اللي عندها problème مع البصل كي تبدا تقطع فيه وعينيها يدمعوا، واش ديري؟ البصل تاعكم قسموه حبه على زوج، حطوه في الماء يكون سخون يغلي حوالي 5 دقائق، من بعد قطعوه شرائح. صدقوني البنات غير عن تجربه. وهنا البنات كما راكم تشوفوا المحاجب تاعي راه واجدين، déjà غير الشكل تاعهم راهم يبان تكون مخدومين بعجينه. صدقوني الذوق تاعهم بزاف بنين. نتمنى برك الوصفة تاعنا تاع اليوم تجربوها. وصلنا لنهاية الفيديو، مبقالي غير نقول لكم اذا عجبتكم الوصفة تاعنا تاع اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وديروا اعجاب للفيديو، والسلام عليكم.